السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بألف خير. اول ما روايح الشتاء بتهل علينا لازم نعمل الاكلة دي. ما ينفعش الشتاء كده يعدي غير لما نعملها 3 4 5 مرات. واول ما الدنيا كده بتبتدي ان هي تمطر برضو لازم نقوم نطلع الحلة ونجيب حاجات العدس ونبتدي نعمل في العدس. هنعمله بطريقة امهاتنا، بطريقة اجدادنا، بدون اي افتكاسات خالص، وهو بمنتهى السهولة، مش محتاج اي افتكاسات يا جماعة. هنعمل بقى معاه شوية عيش كريسبي وهو فعلا خطير وطعمه يجنن بالعيش الكريسبي، وهنعمل شوية شوربة عدس بجد تحفة. وانا يا جماعة بعمل شوربة العدس بالشعرية. اظن في ناس كتيرة جدا يعني زي كده، مش انا الوحيدة اللي بعملها بالشعرية، لان في ناس بتعمل العدس نفسه بالشعرية. لا، انا بعمل العدس كده من غير شعرية، والشوربة هي اللي بالشعرية. طب معايا الفيديو، ما تنسيش تحطي اللايك، ولو اول مرة بتشوفيني انا اسمي سعاد. اول حاجه هنا عشان اعمل العدس انا هعمل نص كيلو عدس. جبت حله على النار، حطيت نصها كده ميه، ولازم الميه تسخن معايا. وبعدين جبت نص كيلو عدس، غسلته كويس جدا لغايه الميه بتاعته ما بقت شفافه، لان يا جماعه العدس في الاول بينزل ميه بيضه، فهتفضلي تغسليه لغايه ما الميه بتاعته تبقى شفافه خالص. تمام. هنا بقى عندي الخضار اللي هحطه عليه 3 4 جزرات كبار، عليهم بطاطسايه، طماطميتين كده، بصلايه كبيره او بصلتين متوسطين، 5 6 فصوص كده كبار من الثوم. تمام كده. هنزل عليهم على طول، هنزل بيهم على طول على العدس، وهسيبهم كده لما يغلوا والخضار اللي معايا كله يستوي. طبعا هنا اكتر حاجه في الخضار اللي انا حطاه بتاخد وقت هي الجزر. اول ما نلاقي الجزر استوى معايا وبقى يتقطع كده كويس بالمعلقه، يبقى تمام كده، العدس كده جاهز معايا ان انا اعمله. بصوا اهو الجزر، بصوا اول ما بضغط عليه اهو بيتقطع او بيتكسر مني على طول. فهسيبها بس دقيقتين كمان وهقول لكم هنعمل ايه. طبعا مش بتعلي النار قوي، وما بتغطيش الحله على الاخر عشان لو غطيتيها هيفور وهيبهدل لك البوتاجاز. فوربي كده الغطا وخلي النار متوسطه شويه، ولا تبقى عاليه قوي ولا هاديه قوي. طبعا لو هتعملي الخطوه دي في الخلاط بتسيبي العدس كده لغايه ما يبرد شويه، بعدين تضربي كده شويه بشويه في الخلاط وترجعيه حله تانية. تمام. لكن انا هضربه كده بالهاند بلندر. فبصوا ما شاء الله ضربه حلو جدا، ومبقاش فيه اي اثر للخضار اللي انا كنت حاطاه خالص. بصوا خلاه كريمي وناعم خالص. تمام كده. هنا بقى دلوقتي هعمل شوربة عدس. هعمل ايه؟ عندي كده نص كوباية من الشعرية، حطيت عليها كده معلقة كبيرة من السمنة البلدي، وهحط عليهم اول ما السمنة تسخن كويس هحط كده فص وعايزه اقول لكم ان فص الحبهان ده مهم جدا، بيدي بجد طعم حلو قوي قوي لشوربة العدس. جربوه بنفس الطريقة دي وان شاء الله تعجبكم قوي قوي. هنا بقى هحمر في الشعرية كده مع فص الحبهان لغاية ما الشعرية تاخد لون دهبي حلو. وهنبتدي نعمل ايه؟ هننزل عليها بشويه كده من العدس اللي احنا ضربناه في بالهاند بلندر او في الخلاط، وما حطيناش عليه اي اضافات لغايه دلوقتي. يعني هحط مثلا ربع الحله كده عدس، يعني حطيت حوالي 5 6 كبشات كده كبار. وبعدين هكمل بقى ميه سخنه. وما تستغربيش كلمة مية، اعمليه قلتلك ومش هتخسري اي حاجة، بالعكس هتعملي احلى شوربة عدس زي ما قلتلك بالطريقة الاصلية، بطريقة امهاتنا وبطريقة اجدادنا. بجد حاجة كده تحفة جدا. كملت كده بالمية، ولازم تبقى خفيفة قوي كده. ليه؟ على بال ما تغلي والشعرية تستوي هتلاقيها تقلت معانا شوية كمان. طبعا ودي اسمها شوربة فمش بتبقى تقيلة زي العدس. هحط عليها حوالي كده معلقة صغيرة ممسوحة من الكمون. واحط طبعا الملح حسب الرغبة، انا حطيت حوالي معلقة صغيرة كده ونص من الملح. وهغطيها واسيبها كده تغلي لغاية ما الشعرية تستوي كويس جدا معايا. انا حطيت عليها شوية صغيرين كده من الفلفل الاسود، وهو دي كل التوابل اللي بتتحط على شوربة العدس. دلوقتي بقى هنعمل ايه؟ هنعمل التقلية بتاعة العدس. طاسة على النار تسخن، حطيت عليها كده معلقة كبيرة من السمنة البلدي، وبصلاية متوسطة، بصلاية كبيرة اسفة، او بصلتين متوسطين. ضربتهم حلو قوي في الكبة، او تبشرين بالمبشرة ناعم، مفيش اي مشكلة. بصوا انا بوريكم الشعريه هي ابتدت تستوي والشوربه ابتدت تتقل معايا تاني. لقيتها محتاجه ملح فحطيت لها كده شويه من الملح. بصوا قوامها بقى حلو ازاي. الاول كانت خفيفه قوي، وكل ما الشعريه بتستوي وكل ما الشوربه بتغلي اكتر كل ما بتتقل اكتر.
هنا بقى انا عايزه البصل بتاع التقليه لونه يكون ذهبي، مش عايزاه غامق ولا عايزاه فاتح. وانا في المرحله دي ركزوا معايا كويس عشان انا في خطوه نسيتها. لازم قبل ما احط التقليه على العدس احط معلقه كده ممسوحه من الكمون، معلقه صغيره من الكمون ومعلقه صغيره ممسوحه برده من الكزبره، واشوحه مع البصل واحطه على العدس. انا نسيت يا جماعه الخطوه دي، فالحمد لله افتكرت. سبت كده معلقه من البصل في الطاسه، وهعمل الخطوه دي دلوقتي حالا. زي ما بقول لكم لازم تركزوا، المهم اللي احنا نحط مع البصل الكمون والكزبره يتشوحوا كده تشويحه قبل ما نحطه على العدس. فبصوا انا اهو هقلب بس كده العدس. بصوا قوامه تقيل ازاي بقى، حلو يا جماعه. اهو هحط كده معلقه ممسوحه من الكمون ومعلقه كده ممسوحه من الكزبره، معلقه صغيره، وهشوحهم كده تشويحه بسيطه. تمام، مش هبالغ قوي بقى لان خلاص البصل اصلا غمقت وانا مش عايزاه تغمق اكتر من كده. بس زي ما قلت لكم نركز من الاول، ونحط كده اول ما البصله نلاقيها خلاص خدت اللون وهنبتدي نحطها على العدس، نحط بقى الكمون والكزبره وتشويحتين، وننزل على طول بالتقليه على العدس. لكن انا معلش نسيت، قدر الله ما شاء فعل. الحمد لله ان انا افتكرت وانا بحط، وسبت كده شويه بصل في الطاسه وكملت الخطوه بتاعتي، مفيش اي مشكله خالص. والبصله يا جماعه ما اتحرقتش لا لما حطيت عليها، لان هي لونها كان غامق شويه، وحطيت عليها الكمون والكزبره فغمقها، بس هي ما اتحرقتش خالص. تمام، هنقلبه بقى كويس كده. والتوابل بتاعه العدس انا حطيتها هي الكمون والكزبره. هحط بس كده شويه من الملح ورشه من الفلفل الاسود بسيطه خالص، ودي كل التوابل اللي بتتحط على العدس. تمام، وكده العدس بقى جاهز معايا. عايز اقول لكم طعمه خطير وتحفه جدا، جربوه. انا حطيت هنا معلقه كده من السمنه البلدي، بحب احطها في الاخر، بتدي تيست حلو جدا جدا للعدس. شايفين قوامه كل ما بيقعد كل ما بيتقل. جربوه بالطريقه دي وان شاء الله يعجبكم جدا. وده كان شكل بقى العدس في الاخر، وشوربه العدس زي ما قلت لكم بالطريقه الاصليه بدون اي افتكاسات، مش محتاج هو اي افتكاسات خالص. يا رب يكون الوصفه عجبتكم، اتمنى انتوا تجربوه وابعتولي في الكومنتات وقولوا لي بتتابعوني من انهي بلد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.